ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض اكتر نوع ديزرت او حلو انا بحبه، وحقيقي الوصفة دي قريبة جدا جدا لقلبي. هنعمل مع بعض بيكت تشيز كيك او كيكة الجبنة المخبوزة. بناكلها كتير من بره وبنتخيل انها صعبة جدا وان احنا منقدرش ننفذها في البيت، والحقيقة ان هو مش تخيل قوي يعني، لان في رأيي تشيز كيك هي السهل الممتنع. مكوناتها بسيطة وقليلة، بس بشوية تريكس صغيرة هي اللي هتفرق معانا لو كانت التشيز كيك تنجح أو لأ. هنعملها مع بعض خطوة خطوة بكل تفاصيلها، ويلا بينا نبتدي على طول. أول حاجة هتكون معانا هي الكريم تشيز. احنا ممكن نستخدم فلادلفيا، كيري، أو أي نوع تفضلوه، أهم حاجة إنه يكون كريمي ونسبة الملح فيه قليلة. تاني مكون معانا هيكون الساور كريم، أو ساعات بيكون مكتوب كمان قشطة حامضية أو قشطة رائبة. هتلاقوها في السوبر ماركتس في القسم بتاع الألبان جنب الكريمات واللبن والحاجات اللي زي كده. ما انصحش ان احنا نستبدلها بالزبادي الا لو كانت فعلا مش متوفرة عندنا، لكن اعتقد ان هي دلوقتي بقت متوفرة اكتر من الاول وسهل ان احنا نلاقيها. الفانيلا، ارجوكوا ان انتوا تستخدموا فانيلا تكون طبيعي. الفانيلا اللي عندي دي فانيلا باودر، بتبقى الباد كله كده مطحون على بعضه. لو الفانيلا باد كمان الطبيعي هيكون احلى كتير. لو مش متوفرة عندكم أو ما بتحبوش لون الفانيلا بينز السودا دي تكون عندكم في الحلويات، ممكن تستبدلوها بالفانيلا الصناعي البيضة، بس حقيقي أنا مرشحش إن انتوا تعملوا كده خالص. وآخر حاجة هتكون معانا هو بشر ليمونة واحدة. ده البشر اللي هو الجزء الأصفر مش الأبيض. ودي بالنسبة لمكونات الكريمة. أما بالنسبة للكراست اللي هيكون تحت الكيك، فالوصفة الأصلية بيكون فيها جرام كراكر. البديل بتاعه بالنسبة لنا هو بسكوت الدايجستيف، لكن احنا ممكن نستخدم أي بسكوت يكون سادة متوفر عندنا. كمان عندنا كمية من الزبدة، والمفروض إن لكل 100 جرام من البسكوت 50 جرام من الزبدة، لكن هي بتعتمد أكتر على نسبة الزبدة اللي موجودة في البسكوت اللي أنا بستخدمه. كل ما كان نسبة البسكوت فيه نسبة زبدة أعلى، كل ما هقلل نسبة الزبدة اللي بستخدمها. كل اللي هعمله إن أنا هاخد البسكوت اللي عندي وهطحنه ناعم في الفود بروسيسور، وهضيف عليه كمية الزبدة اللي عندي، وأبتدي أخلطهم مع بعض كويس جدا لغاية ما يكونوا عاملين زي رمل البحر المبلول بالشكل ده. وهجيب القالب بتاع التشيز كيك. انا افضل ان قالب تشيز كيك يكون له سبيس زي كده، القاعده بتاعته بتتحرك، لان التشيز كيك مش من الكيكات اللي ممكن اقلبها بعد ما تستوي. وهبتدي اخد خليط البسكوت اللي انا عملته وابتدي افرشه واضغط عليه كده في الصينيه، في قاعده الصينيه، لغايه ما اعمل قاعده متماسكه من البسكوت. في الوقت ده انا عندي تو اوبشن، اما ان انا اسيب البسكوت لغايه المرحله دي ما اعملش اي حاجه، او اني انا ادخله الفرن شويه. انا بفضل ان انا ادخله الفرن شويه، لاني بحس ان طبقه البسكوت بتكون كريسبي اكتر، فانا هدخله على الفرن شويه. وهنا بعد ما طلعته من الفرن قعد حوالي ربع ساعة، هسيبه يهدى تماما وابتدي اجهز الكريمة بتاعت الكريم تشيز. فالبول بتاع العجان هحط كل الكريم تشيز بتاعي، وهحط عليها السكر، وكل المقادير هتكون في صندوق الوصف. وهركب البادل اتاتشمنت، او اللي هو بيبقى شكله زي الكيك كده، او بيسموه الكف. محدش يحاول ابدا يركب الويسك او مضرب البيض. انا اخر حاجه محتاجاها في خليط الكريم تشيز ان انا ادخل هواء كتير. اول ما الخليط يكون ناعم وسموث بالطريقه دي، هبتدي اضيف الساور كريم او القشطه الحامضيه بتاعتي، وهكمل ضرب على سرعه وسط، بلاش السرعه تكون عاليه، لغايه ما تختلط هي كمان. وهضيف الليمون زست او بشر الليمون. هضيف الفانيلا باودر، وزي ما قلت لكم لو مش حابين لونه او مش متوفر عندكم ممكن تستبدلوه بالفانيلا الصناعي، مفيش مشكله خالص. المقادير كمان فيها 2 بيض، بس انا اسفه ان انا نسيت اقولهم في المقادير في الاول. هنضيفهم دلوقتي بعد الفانيلا. هنحط اول بيضه، وعلى سرعه بطيئه جدا اول ما تختلط اول بيضه هضيف البيضه التانية، يعني هضيفهم واحده واحده. وزي ما اتفقنا على سرعة بطيئة إلى حد ما، أنا مش عايزة أدخل هواء تقريبا أبدا في الخليط بتاعي.
بس كده، الموضوع بسيط جدا، كل المقادير بنخلطها مع بعض بمنتهى البساطة، مش محتاجين ندخل هوا كتير ولا نضرب على سرعة عالية. هتأكد ان طبقة البسكوت بقت باردة تماما قبل ما اضيف عليها خليط الكريم تشيز اللي انا عملته، وهي تمام كانت باردة تماما. كل اللي انا هعمله ان انا هجيب الصينية بتاعتي وهغلفها بالورق الفويل. التشيز كيك بتستوي في حمام من المية، وانا محتاجة ان انا اكون متأكدة تماما ان مفيش اي تسريب من المية ممكن يدخل للصينية بتاعتي، لانها هتبوظ لي الكيك خالص. فانا بغلف الصينية بطبقتين من الورق الفويل، واتأكد ان انا مغلفاها كويس جدا، وهضيف عليها كل خليط الكيك اللي انا عملته. وهجيب صينية فرن تكون حجمها أكبر من حجم الصينية بتاعة التشيز كيك، وهحط فيها كمية من المية المغلية. أنا هضيفها دلوقتي بس عشان التصوير، بس أنا أفضل إن انتوا تعملوا الخطوة دي عند الفرن كنوع من السيفتي بالنسبة لنا، علشان المية السخنة ما تأذيناش لو حبينا ننقلها من المكان اللي احنا بنشتغل فيه للفرن. ودلوقتي هنيجي على أهم خطوة في التشيز كيك كلها، التسوية. الفرن عندي على 150 لاني بحب التشيز كيك تكون عندي واخده طبقه كريمي مش واخده اي لون. لو حابينها واخده لون محمر او متحمر من الوش زي نيويورك تشيز كيك، يبقى هندخلها على درجه حراره 180، واول ما بتاخد اللون المتحمر ده من فوق هننزلها تاني ل 150. تشيز كيك هتقعد في الفرن حوالي 45 دقيقة، وكمان لو الحجم أكبر من كده ممكن تقعد لغاية ساعة وربع. هعرف إن الكريم تشيز عندي أو تشيز كيك جاهزة لما أهز الصينية هزة صغيرة وألاقيها إن هي فيرم وثابتة من الجناب، وفي الوسط لسه جاجلين كده وبتتهز هزة صغيرة زي الجيلي. ساعتها هتكون تشيز كيك عندي جاهزة وبيرفكت. وهنا نقف مع بعض وقفة صغيرة. أبدا ما تحاولوش تطلعوها في المرحلة دي من الفرن. واحدة من أشهر الأخطاء اللي ممكن أي حد يعملها وهو بيعمل تشيز كيك لأول مرة، إن أول ما التشيز كيك عندي تستوي يطلعها من الفرن، واللي هيحصل إن التشيز كيك عندي هتكراكت ويحصل فيها سقوق وتبقى وحشة جدا. اللي هنعمله إن إحنا هنسيبها تبرد تماما لغاية ما توصل لدرجة حرارة الغرفة وهي جوه الفرن، وبعد كده هدخلها التلاجة من ساعتين لتاني يوم أحسن، وهقدمها مع اي حاجه افضلها. انا بالنسبه لي شويه من الفواكه الفريش او اي صوص شوكليت او راسبري، انا هنا مقدماها مع راسبري، هيكون يعني كافي جدا. جربوها بجد، الوصفه دي تجنن، كلمه تجنن قليله عليها. جربوها واتمنى انها تعجبكم، ولو عجبتكم اكتبوا لي رايكم في الكومنتس تحت، وميرسي لكم كلكم، واشوفكم في فيديو جديد.